أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. क्या बात है, क्या बात है। الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان.
خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما
ربكما تكذبان آمنت بالله صدق